مين أخطر إنسان بالحياة؟ كلمة واحدة. كذاب. شو أجمل هدية بالحياة؟ التسامح. مين أفضل ملجأ بالحياة؟ الله. مين أهم الأشخاص إلك بالحياة؟ الأهل. شو أجمل شيء بالحياة؟ المحبة أجمل شو أكبر تسلية بالحياة؟ العمل. شو أكبر سر بالحياة؟ الموت. أوف. شو هي أسمى المشاعر بالحياة؟ السلام الداخلي. كلمتين. مين أفضل معلمين بالحياة؟ الأطفال. حلو. شو هو أجمل يوم بالحياة؟ اليوم. Thank you. في منا وشير. شو أسهل شيء بالحياة؟ إنك تغلط. شو أكبر عقبة بالحياة؟ الخوف. شو هو أكبر خطأ بالحياة؟ إنك تتنازل عن مبادئك. وأكبر هزيمة بالحياة؟ الإحباط. أوف. شو الشيء الأساسي بالحياة؟ الشيء الأساسي التواصل مع الآخرين. أسوأ علة بالحياة؟ الاجتماعي. أسوأ علة بالحياة؟ أسوأ علة بالحياة المزاجية. شو هو الشعور الأسوأ بالحياة؟ الحسد. أهم شيء بالحياة؟ أهم شيء بالحياة إنه يكون عندك بيت. شو الطريق الأسرع للهدف؟ الخط المستقيم. أعطيتك الجواب أنا ما انتبهت. شو هي الحماية الأكثر فاعلية بالحياة؟ الإيمان. القوة الأكثر فاعلية بالحياة؟ القوة الأكثر فاعلية بالحياة الإيمان. وإذا قبلنا الشر بالشر؟ فمتى ينتهي الشر؟ وإذا طبقنا مبدأ العين بالعين؟ سيصبح كل العالم أعمى. 25 سؤال. وعطينا السؤال. جواب.